راهي قريب الزوج. تما نروح نطيبو كيف كيف حاجة خفيفة ب même pas 50,000، وما لازمش كامل نديرو الحس parce que راهم راقدين. اي نبداو. اول حاجة ندوبو الزبدة في هاد المقله تاع بكري لقيتها عند ماما، شكون يشفالها. وهنايا حطيت زوج مرسومات تاع سكالوب وراح ندير لهم les épices، وانتم تقدروا ديروا واش تحبوا. كيما انا درت فلفل احمر و les épices تاع الدجاج وفلفل كحل وشوية ملح. نقلو الدجاج تاعنا مليح مليح، après نحوه وندير البصل مقطع رقيق، وغير يدبل شوية نديرو مغرفه صغيرة تاع طوماطيش تاع البايط. تقدروا ديروا الثوم ولا ما ديروش، كيما انا راح ندير الدرسه. وهاي لي كيفاش تجي اللي كانت خدمتها لي خالتي. وهنايا كيما كنتو تشوفوا زدت كاس تاع تليتلي، نقليوه غير شوية مع البصل وش درنا. ودوكا نجيبو cube تاع جومبو دجاج ونفتتوه في ماء سخون ونمرقو به تليتلي ديالنا. ومع الاخر حبيت نزيد انايا شوية تاع la crème liquide، درت même pas ربع كاس، وانتم تقدروا ما ديروش كامل. خلو كلشي يبقبق حتى يطيب تليتلي تاعنا، واذا نشف قبل ما يطيب تقدروا تزيدوا الماء. وهنا تقدروا تزيدوا fromage râpé، fromage blanc، يعني واش عندكم في الدار. وهكا راهو واجد ال plat تاعنا تاع زوج تاع الصباح، mais بصح خرج grave شهي. وانتم كي تجوعوا في نصاص ليالي واش تحبوا تنوضوا طيبوا؟ انا من داك تحكمني شطارة وندير plat كيما هذا، ومن داك ندير خبز بالطماطيش والملح. المهم la recette تاعنا قد ما راهي سهلة قد ما راهي بنينه. سيو طيبوها وقولوا لي رايكم، و bye bye.